السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، وصفه جديده ان شاء الله. نقدم لكم اليوم عاوتاني كسكسو ان شاء الله، غنقدموه بالخضره. على مهم عندي عاوتاني واحد الكوموند، وقلت علاش لا اللي ما نشاركوش معكم. دابا ان شاء الله غنشرمل الدجاج، غنبيتو مشرمل، وغادي حتى لغد ليه عاد نبدا ندير معكم ان شاء الله التتمه ديال الوصفه. بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجو، انا غندير عاوتاني 3 ديال الدجاجات. غنحتاج 3 ديال الدجاجات، كل واحد على حسب داكشي المستطيل اللي غيدير. وبالنسبه غندير هنا القزبر معدنوس اللي شديتو طحنتو صفيت الماء ديالو. ما غنديرش داك العروشه. بسم الله على بركه الله، غندير غير ميها. وغنحتاجو البصله، هنا درت 2 بصلات كبار مشلضين. بالنسبه للعطريه غنحتاج الكركم. غنديروا واحد 2 معالق كبار ديال الخرقوم، وغنديروا معلقه كبيره ديال الابزار، معلقه ونص كبيره ديال السكينجبير. الدجاج كيبغي لنا سكينجبير. بالنسبه للملحه غندير على حسب الذوق، وغندير الكبده ديال الدجاج اللي شديتها، هي اللي غنعمر بها الدجاج من الداخل. شديتها وقطعتها طريفات صغيورين. المهم كنا غسلناها من قبل بالماء والملحه والخل، وخليناها تتقطرات، وهي اللي غنزيدو ان شاء الله مع العناصر. دابا غادي نخلطو هاد العناصر مزيان مع بعضياتها. بالنسبه كنزيد الضمه ديال الزعفران شعره. انا دابا ما غنديرهاش حيت ما عنديش، حتى لغدا ان شاء الله عاد نزيدها. المهم الا بغيتو تكتفيو بهذا الشيء حتى هو كتجي عماره غزاله. والدجاج ملي كيشرب لنا العطريه هو مزيان راسو. هاي من بعد ما خلطنا هذا غنزيدو له واحد نقيطه ديال الميها غير باش العناصر يندمجوا عندنا. وندوزو على بركه الله باش نعمرو الدجاج ديالنا كيكونش طبيعه الحال مغسول. غنمشيو نعمرو الجنيبات مزيان، هادو ديال الفخاد نعمروهم بالدغميره. نشرملو الدجاج ديالنا مزيان. المهم هاد الدغميره خصنا الدجاج ديالنا كامل يتشرب بها. وندوز معكم ان شاء الله. نشدوه نغطيوه بالسلوفان، نديروه في الثلاجه حتى لغد ليه في الصباح، ونديروه ان شاء الله يطيب.
المهم بالنسبه لهاد الدغميره كامله نعمرو به الدجاج، ما نخليو حتى حاجه، ونديرو الدجاج على الستر ديالو باش يشرب. واللي كيبغي اللون راه يزيد اللون. بالنسبه اللي بغى الدجاج باش يجيه يعطي صفر وهذا راه يدير ملون. انا بالنسبه لي ما درتش الملون. هو نغطيوه هو ندخلو ان شاء الله الثلاجه، وندوز معكم ان شاء الله للتتمه ديال المراحل. بالنسبه للخضره اللي غنستعملو في الكسكسو، غنستعملو قرعه كورجيت على جوج انواع، اللفت مكور، غنستعملو خيزو والقرعه الحمراء. هادو هما المكونات ديال الخضره اللي غنخضروا بها ان شاء الله. والحمص وغنستعملوا واحد الزلافه ديال الحمص اللي فزقناها من قبل، هي اللي غادي نديرو ان شاء الله. دابا ان شاء الله غندوز باش نصب معكم الدجاج اللي شرملت البارح، نديرو في الطنجره باش يبدا يطيب، وعاد ديك الساعه غنزيدو عليه الخضره وانتم معايا. بالنسبه للدجاج راه من بعد ما بيتناه مشرمل، دابا درنا له الخيط جمعناه به باش يبقى جامع راسو باش ما يديرش يتناش في المرقه. دابا غندوزو باش نصبو باش نديرو في الطنجره. نحتاجو بصله، هنا درت جوج بصلات كبار مشلضين، غندير نص ديالهم هنا. ونحتاجو العطريه البزار، واحد معلقه كبيره ديال البزار، الكركم غندير حتى هو، سكينجبير، وغندير ضمه ديال الزعفران، وغنزيد له واحد 4 كاس ديال الماء، غنديرو يتقلى شي شويه باش نزيد عليه الدجاج. هو درنا له الماء، دابا نشعلو عليه البوطه ونديرو هادشي اللي يتقلى. نفس الحاجه بالنسبه البرمه، غنديرو فيها نفس الحاجه باش نديرو الدجاجه مع الخضره. نحتاجو البصله، نحتاجو العطريه، البزار، سكينجبير، معلقه صغيره ديال سكينجبير، والكركم توا معلقه صغيره ديال الكركم. وغنديرو الضامه ديال الزعفران ثاني، نديرو عاوتاني واحد نص كاس د الماء، فاش نقليو هاد العناصر نشعلو عليه وندوز معكم نكمل معكم المراحل. الملحه بالنسبه للملحه راه عندنا ميزانه، غندير في
نجمس بجوج. وغادي ندوز معكم نكمل معكم. ها هما دابا منين درت الدجاجات بثلاثه. هنا درت دجاج اخر اللي غندير عليه الخضره، وهنا غنزيدو مع الدجاج حمص ديالي المغسول هذا. شي طيب لينا دابا غنمرقو. ملي طيبناه مزيان نسدو عليه. ندوزو باش نكملو الخضره ديالنا. دابا غندوزو ان شاء الله باش غادي نرميو الخضره ديالنا. من بعد ما غسلناها نلوحو يشو. اللفس ديالنا حتى هو الخضره اللي كتكون كتهز لينا شويه الطياب هي اللي نديرو خيزو. نديرو ربيطه ديال حزيمه ديال الربيع، وتبقى لنا القرعه ديال الكاوجات مع القرعه هذه مع القرعه الحمراء. ان شاء الله غندوزو باش نزيدو زيت الزيتون وزيت نباتيه، وغنمرقو كيما العاده بالماء طيب. هانتوما كما شفتوا غنزيدو الماء الكافي باش نفورو عليه ان شاء الله نكسو. يعني باقي خاصنا ان شاء الله نزيدو الماء. دابا من بعد ما لحنا الخضره ومرقنا و درنا واحد الرويس ديال معلقه ديال المطيشه مصبره. دابا غندوزو باش بالنسبه للكسو عندنا 2 كيلو كما العاده، كما ذكرت سبق وذكرت لكم في الكسكسو اللي قبل. هنا كيلو رقيق وكيلو موين. اول حاجه شنو غنديروا له؟ الزيت كما العاده غنديروا له الزيت مزيان. ملي بس نشربوه الزيت المهم شرب لنا كاع داك الزيت اللي درنا له باش يبقاو لنا الحبات مهزولين. من بعد نديروا له هو بالنسبه للماء. هانتوما راه كنخوي فيه الماء مزيان متخافوش منه. هانتوما شفتوا انا خويت فيه الماء. نخليوه حتى يشرب لينا هذا الماء ديال مزيان. من بعد نديرو في الكسكاس يتفور. هادو هما المراحل راه ساهلين. ها هو من بعد ما درنا في الكسكاس ها هو راه
خلينا غير شويه صافي. درنا الكسكس غنخليوه يفور وندوز معكم باش نكملوا المراحل. هاي بالنسبه للتفويره الثانيه راه كما درنا المره اللي فاتت صافي غنعاودوها. كنديروها في الكسكس كنرشوها بشويه الماء ونديرو نزيدو لها الملح وندهنوها بشويه ديال زيت الزيتون ونديروها تفور المره الثانيه. ودابا غندوز باش حيت الدجاج انا غنوريه لكم. بالنسبه للدجاج من بعد ما طاب لينا كنحيدوه من الطنجره وغندهنو شويه هاد الدجاج بالصوص ديال المطيشه مع شويه ديال صوص الصوجا. ندهنوه مزيان وندخلوه الفران باش يتحمر لينا. انا كنشارك معكم كاع المراحل اللي كنخدم بها. كنتمنى تعجبكم وكنتمنى منكم الدعم ديالي. دعموني ان شاء الله. وهذا باش ديما نعطيكم الجديد، باقي ان شاء الله الجديد. وبالنسبه هذا هو الدجاج غنقلبوه ندهنوا له الصدر ديالو وندخلوه الفران تيتحمر. وندوز دابا نوريكم ملي حيدنا الدجاج حنا القرعه، انواع ديال القرعه اللي كانوا عندنا. هانتوما بالنسبه الدجاج اللي حيدناه نديرو القرعه ديالنا نسدو عليها واحد 10 دقائق ونحيدوها وان شاء الله ندوز معكم نكملوا ان شاء الله. بالنسبه مهم هاد التسكيره سهله. كنديرو غير نسقيو الوسط نحطو الدجاج ها هو من بعد ما تحمر لينا هانتوما شتو كي يجي حطينا ليشون مكور من الفوق. وغنديرو بالنسبه للطريقه ديال التزيين كل واحد على حسب كل واحد شنو كيقدر يدير. انا هذه بالنسبه لطريقتي وانتم عاوتاني كل واحد باش يزين. نبقى هذا هكا ان شاء الله. غادي نزيد كاع كوجات مع القرعه الحمراء وندوز ان شاء الله نوريكم التقديم النهائي. ها هو بالنسبه انتم شوفوا الطريقه كيفاش كتجي. المهم التقديم كل واحد يقدم على حسب داكشي اللي بغا. درنا حمام الحمص هو زبقنا بشويه البيض. كنتمنى تعجبكم وتشاركوها مع الناس اللي عندكم كاع الناس اللي حبابكم. وبسلامه ومع السلامه وجمعه مباركه.